السلام عليكم حبابي. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هز قلوب بزاف من الناس. رحيل نادية بيلافيتا اللي كانت معروفة بابتسامتها وحضورها الجميل، واللي للأسف مشات وخلات فراغ كبير. مؤخرا خرج خوها تصريح مؤثر وهو اللي كان قريب منها بزاف، وقال كيفاش كانت اللحظات الأخيرة ديالها. الطبيب صارح العائلة وقال لهم بصراحة حالة صعيبة بزاف، ونادية ما بقاتش قادرة تكمل بزاف في العيش. هاد الكلام كان صدمة كبيرة للعائلة ديالها، ولكن رغم ذلك بقوة متشبتين بالآمال حتى لآخر لحظة. الأخ ديالها قال كيفاش نادية كانت ديما كتحاول تخلي البسمة على وجه بناتها حتى وهي مريضة. وعدت بنتها الصغيرة باش تصاوب ليها تورته ديال عيد الميلاد. البنت فرحات وحضرات كلشي باش تعيش داك اللحظة مع ماماها، ولكن القدر كان أسرع وتوفات قبل ما يتحقق هذا الوعد. تصوروا معايا الصدمة، البنت كانت فرحانة بعيد الميلاد ديالها مع ماماها، وفجأة كتلقى راسها وسط الفراق والحزن. الأخ